قصيدة أيها النيل لأمير الشعراء أحمد شوقي. من أي عهد في القرى تتدفق، وبأي كف في المدائن تغدق؟ ومن السماء نزلت أم فجرت من عليا الجنان جداولا تترقرق؟ وبأي عين أم بأية مزنة أم أي طوفان تفيض وتفهق؟ وبأي نول أنت ناسج بردة للضفتين جديدها لا يخلق؟ تسود ديباجا إذا فارقتها، فإذا حضرت اخضوضر الاستبرق. في كل آونة تبدل صبغة عجبا وأنت الصابغ المتأنق. أتت الدهور عليك، مهدك مترع وحياضك الشرق الشهية دفق. تسقي وتطعم، لا إناؤك ضائق بالواردين ولا خوانك ينفق. والماء تسكبه فيسبك عسجدا والأرض تغرقها فيحيى المغرق. تعي منابعك العقول ويستوي متخبط في علمها ومحقق. أخلقت راووق الدهور ولم تزل بك حمأة كالمسك لا تتروق. حمراء في الأحواض إلا أنها بيضاء في عنق الثرى تتألق. دين الأوائل فيك دين مروءة، لما لا يؤله من يقوت ويرزق؟ لو أن مخلوقا يؤله لم تكن لسواك مرتبة الألوهة تخلق. جعل الهوى لك والوقار عبادة، إن العبادة خشية وتعلق. دانوا ببحر بالمكارم زاخر عذب المشارع مده لا يلحق. متقيد بعهوده ووعوده يجري على سنن الوفاء ويصدق. يتقبل الوادي الحياة كريمة من راحتيك عميمة تتدفق. متقلب الجنبين في نعمائه يعرى ويصبغ في نداك فيورق. فيبيت خصبا في ثراه ونعمة ويعمه ماء الحياة الموسق. وإليك بعد الله يرجع تحته ما جف أو ما مات أو ما ينفق. أين الفراعنة الأولى استذرى بهم عيسى ويوسف والكليم المصعق؟ الموردون الناس منهل حكمة أفضى إليه الأنبياء ليستقوا. الرافعون إلى الضحى آباءهم فالشمس أصلهم الوضيء المعرق. وكأنما بين البلا وقبورهم عهد على ألا مساسا وموثق. فحجابهم تحت الثرى من هيبة كحجابهم فوق الثرى لا يخرق. بلغوا الحقيقة من حياة علمها حجب مكثفة وسر مغلق. وتبينوا معنى الوجود فلم يروا دون الخلود سعادة تتحقق. يبنون للدنيا كما تبني لهم خربا غراب البين فيها ينعقوا.
فقصورهم كوخ وبيت بداوة وقبورهم صرح أشم وجوسق. رفعوا لها من جندل وصفائح عمدا فكانت حائطا لا ينتق. تتشايع الداران فيها فما بدا دنيا وما لم يبد أخرى تصدق. للموت سر تحته وجداره سور على السر الخفي وخندق. وكأن منزلهم بأعماق الثرى بين المحلة والمحلة فندق. موفورة تحت الثرى أزوادهم رحب بهم بين الكهوف المطبق. ولمن هياكل قد على الباني بها بين الثريا والثرى تتنسق. منها المشيد كالبروج وبعضها كالطوض مضطجع أشم منطق. جدد كأول عهدها وحيالها تتقادم الأرض الفضاء وتعتق. من كل ثقل كاهل الدنيا به تعب ووجه الأرض عنه ضيق. عال على باع البلا لا يهتدي ما يعتلي منه وما يتسلق. متمكن كالطود أصلا في الثرى والفرع في حرم السماء محلق. هي من بناء الظلم إلا أنه يبيض وجه الظلم منه ويشرق. لم يرهق الأمم الملوك بمثلها فخرا لها يبقى وذكرا يعبق. فتنت بشطيك العباد فلم يزل قاص يحجهما ودان يرمق. وتضوعت مسك الدهور كأنما في كل ناحية بخور يحرق. وتقابلت فيها على السرر الدمى مسترديات الذل لا تتفنق. عطلت وكان مكانهن من العلا بلقيس تقبس من حلاه وتسرق. وعلى عليهن التراب ولم يكن يزكو بهن سوى العبير ويلبق. حجراتها موطوءة وستورها مهتوكة بيد البلا تتخرق. أودى بزينتها الزمان وحليها والحسن باق والشباب الريق. لو رد فرعون الغداة لراعه أن الغرانيق العلا لا تنطق. لمشاهدة الجديد دائما يمكنكم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتسجيل الإعجاب وإبداء الملاحظات والاقتراحات في التعليقات.